عسلامة ومرحبا بكم في قناتي مطبخ عبورة. ان شاء الله تكونوا بألف خير وصحة وعافية. شوفوا ما شاء الله اليوم جيتكم ب recette متاع عصيدة بوفديوة، صدقوني تجيكم بنينة ومكونات مضبوطة 100%. باش نبداو ونقولوا بسم الله. عندنا ارطل بوفريوة عليها 200 غرام سكر، 250 غرام فرينة، 800 مليلتر حليب، و800 مليلتر ماء. بالطبيعة توا باش نبداو بك البوفريوه، باش ناخذو نعرجوها، باش نخليوها كيا نعرجوها بالكدا بالكدا باش تزيدكم البنه. تنجموا تقشروها، تنحيوا القشور نتاعها، وتنجموا تخليوها بالقشور، صدقوني تجيكم بنينه على الاخر. شوفوا هوني تلقاها هكاكا بالضبط. وهوني باش تاخذوا اي ماكينة تستعملوها باش ترد لكم اكل بوفريوه، تقر لكم الزيت نتاعها كيما تشوفوا. اتوا نوريكم. شوفوا هكا ما شاء الله كملتها الكل، هذايا رطيل. شوفوا قارة زيتها، من المفترض ان نرحيوها هكا بالضبط. وكما تشوفوا توا باش نحطوا البوفريوه المرحيه، بالطبيعة ما تنساوش باش تعرجوها بالكدا بالكدا. انا هوني رحيتها بالقشره. وتوا باش نزيدوا عليها 800 مليلتر حليب، بالطبيعة بارد مش سخون، وباش نزيدوا 800 مليلتر ماء، وباش نخلطوهم بالكدا بالكدا كيما تشوفوا. طريقه سهلة على الاخر وبسيطة، وصدقوني تجيكم بنينه على الاخر. بالطبيعة انتم ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم مني كل جديد. وتوا باش ناخذوا ال 250 غرام فرينه وباش نغربلوها. ما تنساوش تغربلوها باش ما نستحقوش batteur ولا اي حاجة والا المخلط الكهربائي نخلطوا بها باش نحيو اكلك عابر. déjà باليدين نركضوها هكا بشوية، même pas 5 دقائق تكون تنحت لنا الكعابر. كان تحبوا تصفيوها صفيوها، ما تستحقوش تصفيوها جملة باش اكل البوفريوه تقعد القرميشه نتاعها بنينه. وكيما تشوفوا كي تلقاها هكا بدات تعقد لنا، باش نزيدوا 6 ملاعق حليب نستلي، وباش نزيدوا 200 غرام سكر. وبالطبيعه السكر اختياري كيما تحبوا، تحبوها حلوة تحبوها ناقصه سكر. توا هكا ça va على الاخر، déjà تجيكم متوسطه مش حلوة برشا. وتوا كيما تشوفوا كملنا طيبناها. شوفوا ما شاء الله جات تهبل، القوام نتاعها déjà تجيكم كيما الكريمة بالضبط، معناها قوامها يهبل على الاخر. حطيتها انا هوني عبيتها في اصحنه، تنجموا تحطوا وتطيبوا فوقها الكريمة، اما بالمفترض باش ما تهرب لكمش اكل قوم تاع عصيده البوفريوه. وكما تشوفوا هوني انا زينتها. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم مني كل جديد. وانا ما بقى كان نقولكم bye bye.